ركح focus، ركح focus. فكرني بالسيناريو بالله، فكرني بالسيناريو. zoom zoom يا هارون. يا طاهر، يا طاهر، يا طاهر. نعم. قوم، الطبيب باش يجي، قوم تو. باي. تو قوم تو. باي، ماني قلت لك باي. قوم. يا ربي، خبطت فهمت، قلت لك باي. زعما ماذا طبيب باش نطيح اليوم؟ الطبيب اللي يتفلسف. Donc monsieur، قلت لي اللي le problème نتاعك عندك risque يوجع فيه، ما تشوفهاش خصام خاطرني اني le docteur. Donc with the carbonated fight in the stomach of your soul face, with the carbonated in your head, with the taste of your heart and your lungs, you will be surprised of the broadcasting in the public mouth. So you have to be very dangerous, and as they say it when you are younger in the school, they say الوقاية خير من العلاج. Je vais vous donner une série de دويات: بانادول، ترابادول، باتادول، بتحول، بكادول، بتدول، بتبول، بتبول، بتدول. D'accord, d'accord monsieur، 500 دينار، ميرسي. الطبيب البزاق. عطيتك monsieur، ال problème نتاعك c'est très classique، راهو ما فما حتى مشكل، تلقى الدواء في ال pharmacie. Monsieur, monsieur، مانيش قاعد نشوف فيك راهو. Monsieur, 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 monsieur. الطبيب اللي ديما لاباس. مسيو، لاباس عليك مسيو؟ لاباس، صحة، لاباس مسيو. راني نشوف في ال fiche نتاعك تو عندك شوية سيدا على شوية cancer على شوية ايبولا، حاجة كلاسيك على الاخر. لاباس monsieur، monsieur، لاباس، لاباس. انا نقول لك من عندي طبيب، لاباس، لاباس على الاخر، لاباس، لاباس. شد مسيو، لاباس، لاباس، لاباس. تشبك تتشقنس، لاباس monsieur، monsieur، جاك النوم. الطبيب اللي مش لاباس. دكتور، حاجة بسيطة بركة، راسي يوجع ونحب certificat، surtout certificat. يا اخي مشيت، ما فماش دواء في تونس. عايش في تونس راهو مسيو، انت توا باش تمشي تلوج على الدواء ما فماش دواء، باش تمشي للسبيطار باش يسكروك 4 ايام، ومن بعد تخرج من السبيطار تضرب الكرهبة و tu vas mourir. ريت محلاها الفازة، tu vas mourir. عايش في تونس راك، شبيك مسيو؟ يا اخي هبلت، جاي تلوج على دواء لهنا، ما فماش لا طب ولا دويات راهو. هذه بنتي مش طبيب راهو، يفضلكوا عليكم، عملنا مسرحيه. بنروح مسيو. الطبيب الحساس. شوف، ما تحط حتى شيء في بالك، ما تخافش، ما فما حتى مشكلة في العالم هذا الكل ما عندهاش حل، ما تخافش. أنت الأمان، أنت الحنان. الطبيب اللي هو بيدو مريض. استنى. عايش وليدي، تهزني للطبيب. الطبيب اللي خطه واضح. الطبيب اللي مازال كي تخرج. وليت طبيب، وليت طبيب. الطبيب المشعوذ. ادخل ادخل، وانا قلت لك ادخل، ما تخافش، ادخل ادخل. شنو عندك؟ شرب اوه بشكل غول بوشمعول محلبول. طبيب الصغار اللي ما يحبش الصغار. بشوية بشوية، اصل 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 اصل، بشوية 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 بشوية، برصفك بشوية بشوية، الفرخ بشوية، مات ذا erreur médicale. الطبيب المشهور. مريض انت؟ ادخل ادخل، ولا من غير ما تدخل، ظاهر عندك angine، 520 دينار، برا امشي خلاص غادي و c'est bon. من غير اللي بعده يا محزاه، اكثرهم على مورك. الطبيب اللي تثق فيه اكثر من اللازم. نشوفوك، ها ها، ويقول يحل فمك، قول صحي صحي. هاي ركز معايا، ركز معايا، تو باش تبرا لازمك تجري تجري تجري، بعد تنقف. OK يا جماعه. Erreur médicale، خطأ. طبي. الطبيب اللي يعطيك نفس الدواء. عندي كاس. عندي لك الدواء. دكتور وذني توجع. عندي لك الدواء. Teenagers TV Shop. بانيجرز الدواء السحري البرجوازي ما ينصحش به اطباء العالم، يبعد عنك الفده والاختناق ويحميك من القبض والبنغوط ويمنع عنك العطعط نهائيا. للطلب الرجاء الاتصال على الرقم 00340300. تركيبه طبية معمولة من اخصائيين مالهمش خبره، والمفاجاه التوصيل والغدا والتركيب عليك انت، والمفاجاه التانية مفيش مصاريف الشحن عشان مفيش شحن اصلا. يلا يلا بسرعة ما تترددش واتصل على الرقم 00340300. طبيب جاء، دخلوه دخلوه. مرحبا. صار ودي، صارت والله عرفتك موجود، والله تجيني في الحلمة تعذب فينا. برمشي روح، مانيش مريض، تكذب عليك، مانيش برصدك والله لا عملت شيء، والله اقسم بالله خاطيني والله. غير خفي.